أهلا وسهلا فيك في الدرس السابع من سلسلة تعلم سكتشب. لو شفت كل الدروس السابقة اللي في هذه السلسلة أحب أهنيك لأنك قطعت مشوار طويل في البرنامج وتعلمت أهم الأوامر، أدوات الرسم وطرق العمل في البرنامج والماتيريالز وغيرها. في هذا الدرس بيكون الفوكس على الستايلز في سكتشب وبنتعرف على السينز والأنيميشن. نبدأ بالشادو والفوق. الشيء المهم اللي لازم تحطه في بالك انك لما تفعلهم بيثقل او يبطئ الحركة في الموديلينج، فاحرص انك ما تشغلهم الا لما تكون فعلا تحتاجهم وتبغى تبدأ تشتغل على البرزنتيشن، لكن طول ما انت بتشتغل في الموديلينج خليهم اوف. بيكونوا تحت الديفولت تري both of them، الشادو والفوق. لو ما عندك اياهم هنا طبعا تعلمنا انه من قائمة ويندوز من الديفولت تري مجرد اني اروح للشيء اللي ابغاه واحط عليه تشيك وبيكون هنا عندي في الديفولت تري. نبدأ بالشادو. لو شغلناه بيكون عندي مجموعة من الاوبشن. الشيء الاول واول ايكون هنا انك تشغل او تطفي الشادو، مجرد تسوي له turn on او off. ومن هنا تقدر تغير التايم زون، وعندك هنا التايم والديت. لو ما عندك باقي هذه الاوبشن مجرد اضغط على هذه الايكون عشان يطلع لك باقي الاوبشن. لما نغير التايم مجرد هنا تقدر تحركه يمين ويسار وتنتظر شوية عشان تطلع معك الريزلت. ومن هنا بيكون عندي عندي الاشهر، السنة، ونقدر نضغط على هذه الايكون لو تبغى تاريخ معين. بعد كذا بيكون عندنا اللايت والدارك، يعني قد ايش الشادو دارك او قد ايش يكون لايت. وبعد هنا تقدر تستخدم يوز تحط هنا تشيك على هذا الاوبشن او لا. وبعدها الديسبلاي تتحكم هل تبغى يكون على الفيسز او لا، وهنا على الجراوند ولا لا. هذه كل الاوبشن اللي عندك. بعدها لو رحنا للفوق طبعا نسكره الحين لو ما نبغى، بعدها نروح للفوق. الفوق عندنا بس هذه الاوبشنز البسيطة، نضغط عليه تشيك وكذا نكون فعلناه. من هنا بتتحكم في الديستنس ومن هنا تتحكم في الانتنسيتي، وتقدر تستخدم هذا الكولر لو حطيت تشيك على الباك جراوند كولر اللي في نفس الستايل. وبنتعلم في هذا الدرس كيف نغير الستايل، او انك تقدر تضغط هنا وتختار اي لون ثاني انت تبغاه. ممكن تحط تشيك وبعدها تقلل، فيكون هنا عندي التركيز على الفور جراوند، يكون عندي الباك جراوند خفيفة. لو تبغى ترجع الباك جراوند كولر بس اضغط على هذا الاوبشن وبيرجع لك على الديفولت. وبكذا نكون عرفنا اهم الاشياء اللي موجودة او الاوبشنز اللي تحت الشادوز والفوق. الحين بنتكلم كيف نغير الستايلز. برضو الستايلز موجودة عندنا الاوبشن هنا تحت الديفولت تري. لو ما هو عندك نفس الشيء من ويندوز ديفولت تري وتروح تحط عليها تشيك بتكون عندك هنا. لو فتحناها علشان نتعرف عليها ونشوف ايش الاوبشنز اللي عندنا، اول شيء بيكون عندنا الموديل. لو شفت درس الماتيريال هذا الشيء بيكون اوريدي انت عارفه. الموديل الستايل اللي موجود عندي في نفس الموديل. بعدها هنا عندي ستايلز مرتبة في فولدرز، وهي نفسها هذه الليستة بس فاتح لي الفولدرز بحيث اني انا اشوف بريفيو او ثمبنيلز. لو نبغى نغير الستايل مجرد اني انا اضغط على هذا الثمبنيل واجرب الستايل، بعدها نغير. خذ وقتك علشان تشوف الستايلز المختلفة وتشوف شيء يناسبك. طبعا نقدر نسوي edit لأي ستايل نختاره، مجرد نروح مثلا ستايلز نختار models هذه اللي جربناها. لو نبغى نغير الستايل مثلا لو اخترنا هذا او هذا نقدر نروح من قائمة edit، نرجع لهذا، نروح من قائمة edit للستايل، نروح من قائمة edit. عندي مجموعة من الاوبشنز. بالبداية نقدر نتحكم في الإيدجز تبغى نشوفها او لا، وبعدها نقدر نشوف الباك ايدج او لا، والبروفايلز تقدر بس تحط تشيك وتشوف
التغيرات اللي بتصير. ممكن تسوي زوم ان عشان مثلا تبان لك بعض الاوبشنز. وهنا برضو تقدر تتحكم بالكلر لو تبغى تغير اللون للأجز. بعد كذا بتروح للفيسز، عندك الفرونت كلر والباك كلر، هذه الفيسز اللي بنشتغل عليها في الموديلينج. وهنا مجموعة عندي من الستايل، مثلا هنا الواير فريم والهيدن، وبعد هنا الكلر، وهنا التكستشر اللي احنا مستخدمينها. هنا بتحتاج هذا الاوبشن لو انت بتسوي رندر وفي بعض الفيسز على الباك فيس اللي هو الجري فيس اللي قلنا احنا لازم نخليه على الوايت، نسوي له ريفرس. تقدر تجي هنا وتتأكد انه كل الفيسز على الوايت فيس. وهنا تقدر تتحكم في الترانسبيرنسي. بعدها لو رحنا للي بعده الباك جراوند سيتنج، هنا اللي هو الستايل اللي هو انت شايفه على الثمنيل، هذا الجرين والبلو للسكاي، تقدر تغيرهم من هنا. لو تحب مثلا تفتحها او تغمقها، مثلا اوكي صارت اغمق. لو تبغى تغير اللون مجرد انك تختار وتشوف هذه التغييرات، حط عليه تشيك. وبعدها من هنا تقدر تحط الووتر مارك سيتنج. واخر اوبشن هو للموديلينج بس، يعني مثلا الحين لو سوينا سيلكت على اي اوبشن بيكون اللون ازرق، لو تحب تغيره تقدر تغيره من هنا، مثلا تبغاه هذا الازرق فبيصير افتح. بعدها مثلا اللوكت، احنا تعلمنا في الجروبز وشفنا كيف نسوي لوك. مثلا هذه التري لو سويت لها لوك صار الباوندري حواليها احمر عشان يقول لي انه هذا مثلا الاوبجكت متسوى له لوك. لو ما تبغاه مثلا احمر ممكن تغيره لاي لون ثاني من هنا. let's say اوكي. بعدها صار عندي هذا اللون، يعني مجرد للموديلينج، ما هو شيء rendering ولا presentation. وهنا الجايد لاين والسكشن كت وغيرها. فعندك هذه مجموعة من الأوبشن بحيث إنك تتحكم فيها. نرجع للأحمر عشان يكون باين معانا. ممكن هذا نخليه نفس ما هو أو نغمقه شوي. بس في نقطة قبل لا نخلص الستايلز حابة أنوه عليها. بعض الستايلز فيها على الثمنيل أو الصورة المصغرة كلوك آيكون، لو لمستها بس تشوف ايش بيقول لك. يقول لك this is a fast modeling style، يعني من الافضل انك دائما تشتغل على الستايلز اللي عليها الكلوك ايكون، يعني من هذا او هذا. في هنا برضو من الديفولت ستايل مجموعة، يعني افضل انك تشتغل على هذه الستايلز. بعدها لما تبدأ تشتغل على البرزنتيشن اختار الستايل اللي يعجبك. بالنسبة للسينز في سكتش اب ما في كاميرا عشان تاخذ فيها شوت نفس باقي الديزاين سوفت وير مثل ماكس او ريفت، لكن بنستخدم السينز موجودة تحت الديفولت تري من هنا. لو ما كانت موجودة عندك في الليستة تقدر نفس السيناريو من الويندوز ديفولت تري وتحط عليها تشيك وبتكون موجودة عندك هنا. النقطة الأولى اللي بنعرفها إنه كيف آخذ شوت، يعني كيف أضيف سين. تتحرك في الموديل، تروح لأي مكان تبغاه، تضبط الفيو بالتولز اللي تعلمناها. بعدها تضغط على البلس ايكون هنا، او انك عندك اوبشن ثاني انك تروح من هنا وتضغط رايت كليك وتسوي اد، نفس الاوبشن بالضبط. الشيء المهم اللي نعرفه انه الترتيب اللي هنا هو نفسه بالضبط الترتيب اللي هنا، واغلب الاوبشن اللي هنا هي نفسها الاوبشنز اللي هنا. يعني لو حبيت احذف هذه السين مجرد اني اضغط على الماينس بيسألني do you want to delete it yes، او انه بيروح بعدها للسين اللي بعدها موجودة في الليستة بالضبط، او انه نقدر نحدد على اي سين ونقول لها delete من هنا. بعد كذا عندي rename و delete، وعندي move to left او right بحيث انه الترتيب، هذا الترتيب بيكون جدا مهم في الانيميشن، او اني اشغل الانيميشن. بعد كذا هي نفسها هذه الاوبشنز، يعني اقدر اسوي ابديت من هنا وبلس عشان اضيف اي سين او ماينس، واقدر ارتب السينز بهذه الايكون اب او داون. ومن هنا بس كيف تبغى تشوفها، يعني تبغاها small thumbnails ولا large thumbnails، او انه details، او انها بس لستة زي كذا. وهنا لو ضغطت على هذا الايكون بيعطيك مجموعة
ثانية من الأوبشنز. الشيء المهم اللي نعرفه إنه في سكتشب السين ما بيحتفظ لي بس بالكاميرا أنجل، بيحتفظ لي بكل الانفورميشن اللي موجودة في هذا السين. مثلا هل هذا السين تكون في الانيميشن أو لا، included أو excluded. اسم السين نقدر نغيره من هنا، أو أقدر برضو إنه نسوي رايت كليك من هنا وأقدر أسوي رينيم. بعد كذا بيحتفظ لي بكل هذه المعلومات، يعني الكاميرا لوكيشن، لو سويت الهايد لأي جيومتري أو أوبجكت، التاجز انفورميشن، والأكتف سكشن، والستايلز، والشادو، وغيرها. فهذه المعلومات كلها بتكون محفوظة عندي في السين. مثلا علشان نوضح هذا الكلام، لو رحنا وغيرنا كذا، احنا بنشتغل على سين نمبر 1، غيرنا كذا اللوكيشن. وبرضو لو حددنا على هذه التريز وغيرنا التاج، رحنا مثلا للتاجز وأضفنا تاج سميناه مثلا تريز، بس نروح للانتيتي انفو ونغير التاجز من untagged لتريز، سوينا لها هايد. وممكن نشغل الشادو، فبكذا أنا غيرت الكاميرا لوكيشن وغيرت التاج انفورميشن وغيرت الشادو. لو ما سويت أبديت ورحت ضغطت على هذا السين، بترجع لي كل شيء نفس ما كان، دبل كليك رجع لي كل شيء زي ما كان. فلو أنا أبغى أحتفظ بالمعلومات اللي أنا سويتها، يعني لازم أسوي أبديت. لو جيت هنا أخذت هذه التريز نفس ما سوينا، وموجودة هي في نفس التاج، سوينا لها هايد، غيرنا لهذا للكاميرا فيو بهذه الطريقة. بعدها شغلنا الشادو. لو بحتفظ بهذه المعلومات لازم أجي على السين، إما رايت كليك وأسوي أبديت، أو أضغط على هذا الآيكون، أو إنه من هنا أسوي أبديت. وبكذا بيحافظ لي على المعلومات اللي أنا غيرتها في هذه السين. صار الوقت اللي نتعرف فيه على الانيميشن في البرنامج. من السينز عرفنا انه نقدر نتحكم اذا هذا السين included او excluded من الانيميشن، مجرد انه نضغط على هذا الصح عشان تكون included. لو هذه الاوبشنز ما هي عندك، نفس ما قلت لك، اضغط على هذا الايكون انه to show او hide details. بعد كذا لو ما نبغى مثلا سين نمبر 6 تكون معانا، مجرد انه نضغط نشيل التشيك من عليها. ونفس الشيء مثلا سين نمبر 4. راح نلاحظ مباشرة انه اول ما نضغط هذا نشيل التشيك من هنا انها تكون excluded، انه بيطلع لي قوسين حوالين الاسم على اللستة هنا وبالاسماء هنا، بحيث انه يكون عندك واضح مين السينز اللي included والسينز اللي لا. وقلنا انه السيكونس او الترتيب مهم جدا، ونتحكم فيه من هذه الاسهم، او انه move to left او move to right من هنا، علشان يكون الترانزيشن بين السين سموث. لو بنشغل الانيميشن نقدر نروح من قائمة فيو وانيميشن ونقول بلاي، وبيتحرك لي بين السينز. او انه نقدر نفس الشيء من اي سين، مو شرط الاولى، يعني اي سين تبغى تبدأ من عندها اضغط عليها رايت كليك وقول له بلاي انيميشن، وبيبدأ يشغل لك الانيميشن. لو نبغى نتحكم في البوزز بين السينز نقدر نروح من قائمة ويندوز، بعدها من مود الانفو روح الانيميشن، ومن هنا تتحكم بالسين ترانزيشن، كم تبغى المدة تكون بين السينز، او الديلي يعني لما يوصل السين كم يوقف عندها، تقدر تزود او تنقص. اخر معلومة في الانيميشن، لو نبغى نسوي اكسبورت لهذا الانيميشن نروح من فايل اكسبورت ونختار انيميشن. اخر بوينت معانا اليوم بقد ما هي بسيطة وسريعة بقد ما هي مهمة، وهي كيف نسوي تشيك على انه الادجز aligned مع الاكسس. بتكون من قائمة الستايل اللي تعرفنا عليها في هذا الدرس، بتروح للإديت، بعدها بتروح للإدجز، وتروح من هنا من الكولر بدل all the same تختار by axis. بعد كذا بتتغير عندي الإدجز بحسب ألوان الأكسس، يعني الأخضر مع الجرين والأحمر مع الأكسس الأساسية في البرنامج. بنلاحظ إنه في إدجز سودا أو باللون الأسود، هذا معناته إنه ما هي ماشية
على أي من الأكسس، وهذا طبيعي لأنه هذه مايلة. يعني لو جينا مثلا للفرونت أو للباك هي مايلة، فعشان كذا ما هي مع ولا أكسس. نرجع للسين، نختار مثلا من هنا باي أكسس. فبكذا تقدر تشوف لو في عندك أي مشكلة ممكن تحلها من هنا. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. تو سم اب، كان التركيز في هذا الدرس على الستايلز في سكتش اب. تعرفنا على الشادو والفوق وكيف نتحكم فيها وكيف نغير الستايلز ونسوي لأي ستايل اديت، وتعرفنا على السينز كيف نضيف نحذف ونسوي ابديت ونتحكم فيها وبكل الخواص اللي مرتبطة فيها، وأخيرا الانيميشن والإدج الاينمنت. في الدرس القادم إن شاء الله بنتعرف على الدوكيومنتيشن في سكتش اب. لو عندك أي سؤال أو استفسار اكتب لي في التعليقات، ولا تنسى اللايك والسبسكرايب وتفعل الجرس. لو تعلمت من الكورس شاركه مع أصحابك، أو لو تعرف أشخاص حابة تتعلم سكتش اب. لو فاتك أي درس بتكون كل الدروس مترتبة في هذه البلاي ليست، تقدر ترجع لها بكل سهولة. أترككم أنا هنا في أمان الله.